مرحبا حبايبي، شلونكم؟ من أطيب الحلويات ممكن تحضروها بدقايق، ومكوناتها متوفرة بكل بيت، هو البيتي فور. طعمه كلش طيب وطريقة إعداده كلش سهلة وما تاخذ وقت. استخدمت قطعتين من زبدة لورباك، نص كوب من سكر بودرة، نخلطها خلطة زينة. بعدين نستخدم ظرف من الفانيليا، ملعقتين من الزيت، بيضة واحدة. بعدها حستخدم 3 أكواب من الطحين. نضيف الطحين بالتدريج لما تلم ويانا العجينة نفس ما واضح قدامكم. خلي رشة من الملح، قليل من البيكنج باودر. بعد ما لمت ويانا العجينة وصارت بهذا الشكل حنبدأ نشكلها. بعدها حنخلي العجينة على ورق الزبدة ونبدأ نفرد بيها بهذا الشكل. حنقطعها بالقالب، أو تقدرون تستخدمون كيس الحلواني حسب ذوقكم. بعدها حنخليها بصينية ندخلها للفرن، درجة الحرارة 160 من الأسفل فقط. وقت الاستواء من 5 إلى 7 دقائق. وهذا الشكل الثاني بعد ما كملت ويانا وطلعناها من الفرن، حنزينها بالشوكولاتة أو بالنوتيلا، نخلي على الوجه فستق حلبي. أنا سويته على شكل دوائر وقلوب وهلال ومثل البسكت، وانتو تزيين حسب ذوقكم. وهذا الشكل النهائي. وصفة جدا سهلة ومضبوطة، جربوها كلش طيبة، واقولكم سيهمكم العافية. مع السلامة.